Hello les amis، مرحبا بكم. معكم محمد من Moroccan CFO. اليوم غادي نشوفوا واحد ال concept مهم بزاف اللي هو les 7 principes comptables marocains، اللي اي واحد اللي قرا l'économie غيكون عارفهم، اي واحد قرا في ال bac l'économie ولا في les écoles supérieures l'économie غيكون عارف. وهذا مهم بزاف للناس اللي بغاو يعرفوا علاش بغا هو مثلا يزيد يديطايي شوية في la comptabilité ديالو، شوية يعرف كيفاش كيتقادوا les bilans، le CPC، le TFT. هادو هما واحد القواعد مهمين اللي جايين من la loi 988 و le CGNC. Le CGNC غادي نشوفوه، هو واحد ال référentiel مهم. Mais قبل ما ندوزو غنشوفو شنو هما هاد غير les titres ديال هاد les principes اللي خاص اي شركة يطبقهم. Donc هنايا كنقسمهم، انا حاولت نقسمهم على واحد جوج ديال les catégories، واحد جوج ديال les architectures. اللي الاولى principe de structure، هو اللي كيعرفوا لنا، فهمتي، le cadre stable ديال الشركة ملي كتبغي تيفولي. وكاينين les principes d'évaluation، اللي هو كيفاش نميزوريو داك les flux اللي كيدخلوا الشركه، les flux économiques، يعني كيفاش كتدخل الفلوس، كيفاش كتخرج، كيفاش كن évaluer، et cetera et cetera. كاين un autre principe اللي هو de présentation، يعني كيفاش داك les informations ils doivent être présentées، كيفاش خاصهم يتبريزونطاو. فهاد les principes هما هادو السبعه. تلاحظوا كاين la continuité d'exploitation، permanence de méthode، coût historique، spécialisation des exercices، prudence، clarté et importance significative. بقى معايا، راه مازال غنشرحوا واحد بواحد. هنا c'est juste واحد présentation globale. وهادو كاملين كيجيو، هاد les principes كيجيو من واحد le document اللي سميتو le CGNC. Le CGNC اللي هو le code général de normalisation comptable. هاد CGNC هو كتقول واحد ال référentiel، واحد la source d'information اللي obligatoire، ضروريه، كاع الشركات اللي كتطبق عليهم la loi ديال 988. ديك الساعة نقدروا نديرو شي فيديو على هاد la loi ديال 988. هاد la loi ديال 988 هي ما كتفارقش مع ال plan comptable général moyen marocain، كتفارقش معاه. هي la liste officielle اللي كيكونوا فيها كاع les comptes comptables اللي كيستعملوا les comptables، يعني كتعطينا واحد la base de données ديال كاع les comptes comptables اللي خصنا نخدمهم. يعني انا خدمت بهذا ال compte، راه حتى داك ال comptable ملي غادي يجي يقرا داك le compte غيعرفو ديالاش. غيجي مثلا داك le fisc غيقرا داك ال compte، غيعرف هذاك ال compte شنو كيخصو يكون فيه. كيخص يكون فيه غير achat de marchandises، غير achat de services، غير eau، électricité، فهمتي؟ كل compte عنده ديالاش، عنده ديال les charges ديالو، عنده ديال les produits، هادي ديال TVA، هادي ديال l'IR، هادي ديال CNSS، هادي ديال les impôts. كاين بزاف ديال les comptes، عرام ديال les comptes. الا بغيتو le lien، راه كاينين بزاف ديال les sites web دابا ولاو كيعطيوك le plan comptable général. هو هذا الكتاب الاحمر تقدروا كتشوفوه كيتباع في الزنقه. اي واحد دوز l'économie راه غيكون حفظ واحد les comptes 44 11 كذا، بزاف ديال les comptes. Mais هادو هما اللي كيتبازا عليهم les principes comptables. Donc دابا غادي نبداو بواحد le principe اللي سميتو la continuité d'exploitation. هاد ال principe ديال continuité d'exploitation هو la base ديال اي شركه، هو مهم في ال contexte ديال الاقتصاد ديال المغرب. ال principe ديالو اش كيقول لك؟ كيقول لك انه l'entreprise ولا الشركة ملي خاصها تبدا الخدمة ديالها et cetera، ما تكونش عندها النية انها تسد مثلا من هنا واحد 10 سنين ولا 5 سنين. لا، كيقول لك الشركة ديالها ما خصهاش تكون غادي تسد في court terme، خاصها تكون la continuité، خاصها تكمل اعوام الى اعوام. حنا كنعرفوا ان الشركات كيقدروا يديروا faillite، ولكن كيقول لك هنايا النية ديال الشركة انها ماشي تسد من هنا 3 سنين ولا 5 سنين. علاش؟ لانه ديك الساعة الا كانت مثلا الشركة غادي تسد مثلا من هنا واحد 3 سنين، 5 سنين، غادي نستعملوا واحد le concept ديال la valeur liquidation. ملي غنستعملوا حنا ديك la valeur liquidation، كتكون le prix de vente ديالنا، ديك ديال les immobilisations اللي شفناهم في ال bilan، ما كتبقاوش عندهم une valeur كيما كانت في الاول اللي كانت الشركة مازال كتبيع la vente عاديه، لانه غنقولوا الشركة دارت faillite، خاصها تبيع دغيا. ملي غتبيع دغيا، la valeur كتكون طايحة ديال ديك les immobilisations، هما اللي كنشوفوهم في المزاد العلني، بزاف ديال الحوايج كيكونوا رخاص. علاش؟ لان كيكونوا بزاف ديال الشركات داروا لهم الحجز على الممتلكات ديالهم، على داكشي كتلقى les valeurs طايحين. وهنا ملي غتلقاو حنا ال valeurs طايحين، ال bilan ما غاديش يغفليتي بصح الصورة الحقيقية ديال الشركه. Imaginez مثلا واحد الشركه، مثلا واحد l'usine مثلا في طنجه، ولا واحد l'hôtel مثلا في مراكش. تévaluer بحال غادي يتباع غدا، فهمتي؟ داروا ليه التقييم بحال غادي يتباع غدا. ال bilan ديالو غادي يكون déformé، ما غاديش يكون صحيح. هذاك الشيء كتقول لك هذا ال principe، كيقول لك la pérennité d'entité، يعني انه l'entreprise انها كتقول انني راه غادي ندير les états financiers، les états de synthèse ديالي في ال perspective ديال انني غادي نكمل l'activité normale ديالي pendant des années et des années، فهمتي؟ ولا كانت ما كانش هاد le principe، l'évaluation غدا بحال غادي liquider. كتسمعوا liquidation، ملي كنسمعوا liquidation كنسمعوا واحد le prix طايح، وهذا مهم. هذا هو le premier principe اللي كاين من les principes comptables. Le deuxième principe هو الثاني، هو permanence des méthodes. هاد permanence des méthodes هو واحد l'idée ديالو بسيطه، هو انك باش نقدر انا ن comparer ال performance ديال مثلا ديال الشركة ديالي من عام لعام، خاصني واحد القواعد. هاد القواعد خاصهم يبقاو هما هما، ما خاصهمش يتبدلوا. هاد les méthodes ديال ال calcul مثلا ديال l'amortissement، ديال l'évaluation ديال stock. مثلا l'amortissement هو انه كنعرفوا مثلا شرينا تليفون، التليفون ديالو القيمة ديالو كتبقى تهبط من عام لعام ولا من شهر لشهر، ولا الطوموبيل غير كتخرجها من الكراج كتهبط la valeur ديالها، هذاك هو l'amortissement. كاينين des méthodes l'évaluation de stock، هذاك stock اللي عندي انا في المكازا مثلا ولا في الشركة ولا كذا، كيفاش غادي ندير ليه التقييم؟ وخاصهم هاد les méthodes ديال التقييم، ديال ال calcul ديال l'amortissement، ديال l'évaluation de stock، خاصهم يبقاو les mêmes، فهمتي؟ علاش؟ لانه كي assurer لنا واحد الحاجة سميتها la comparabilité، المقارنه. انه انا الا قارنت مثلا هاد الشهر قلت لك هاد التليفون كان كيسوى 100 درهم، الشهر الجاي قلت لك راه طاح نص الثمن ديالو، donc انت الشهر اللي مورا غادي تقول لي عاوتاني غيطيح نص الثمن ديال التليفون، ولكن ماشي صحيحه. خاصك تقول لي انه كل شهر هاد التليفون كيفقد 1%. خاصني نبقى ب la même méthode، يعني نفس التقييم ديال فقدان ال méthode. ال valeur ديال stock، غادي تقول لي ال valeur ديال stock كتنقص مثلا مع المدة ديال انه داك les produits غادية وكتقرب ليهم la date d'expiration. ممكن بزاف ديال les méthodes على حساب واش société industrielle مثلا، société de services، les types ديال stock اللي عندهم، بزاف ديال الحوايج. donc خاصهم تكون constante. هادشي كتخلي لينا انه كتكون واحد la comparabilité اللي مهمة لمن؟ مهمة لينا حنايا كمستثمرين، مهمة les banques لانه les banques يحتاجوها هما بزاف. مثلا واحد l'entreprise مثلا بغات تبدل داك la méthode ديال هاد l'évaluation stock مثلا ولا ديال ال calcul ديال l'amortissement، خاصها تبع واحد la norme جديده. تقدر ديرها، mais خاصها الا بغات تبدل داك la méthode ديال l'évaluation، ديك ال méthode l'évaluation ولا ديال ال calcul stock، خاصها تبع واحد la norme جديده. ولكن باش تتبع ديك la norme خاصها justifier لنا، خاصها تعطينا الاسباب الحقيقية علاش بغات تتبع داك la norme ثاني. وهنا كيجي واحد l'éthique اللي هو l'état des informations complémentaires، وهو واحد l'état كيكونوا فيه كاع les informations اللي تكميليه اللي كيشرحوا لنا بزاف ديال الحوايج على ال bilan، CPC، le TFT et cetera. كيقول لك ها علاش درت هاد la méthode، كتكون في هذاك l'éthique. كنقدو ديك الساعة نشوفوه باش l'analyste اللي مثلا حنايا مستثمرين كنديروا l'analyse نعرفوا l'impact، نعرفوا الضرر ولا نعرفوا القيمة ديال داك le changement اللي دارت داك la méthode ديال comparabilité، d'accord؟ donc هنا غادي نكونوا شفنا انه ال principe ديال des permanence des méthodes خاصكم تعرفوا فيه حاجة وحيده، هو انه الشركة خاصها تبقى دير la même chose، نفس التقييم كل شهر، كل عام، ديما. الا بغات تبدل خاصها تشرح لينا داك التبدال اللي دارت في الاخر في واحد les documents كيتسمى l'éthique. L'éthique هو l'état des informations complémentaires. Le troisième principe هو le coût historique. شنو هو كيعني لنا le coût historique؟ هنايا كندويو على واحد la notion ديال la valeur d'entrée، يعني انه ملي كنشري انا مثلا واحد ال matériel ولا واحد l'immobilier، واحد l'actif اصل كما كان، يعني شريت طوموبيل ولا شي حاجه، خصني ندخلها بالثمن اللي شريتو بها، ب le coût d'acquisition ديالها. ولا واحد le brevet مثلا déposé تو مثلا في l'OMPIC، خاصني حتى هو ن déposer ب le montant. اللي تقام عليا ب la valeur d'entrée، le coût d'acquisition، بشحال تقام عليا en total، يعني كندخل فيه transport et cetera، بزاف ديال الحوايج، mais بشحال تقام عليا. au-delà ديال انه مثلا تقول لي انا شريت واحد l'immobilier، شريت واحد العقار مثلا، داك العقار كي fluctue، كيطلع في الثمن، يقدر يهبط، كنعرفوا حنا العقار دابا ديما كيطلع. Mais la compta ديالي، في les livres ديالي en tant que comptable، ما كنبقاش انا ندير ديك ال réévaluation ديال العقار طلع، عقار هبط في les livres ديالي. علاش؟ اول حاجة بعدا صعيبه، يعني تبقى كل شهر دير réévaluation ديال داكشي كامل، صعيب. الحاجة الثانية هو كاينين d'autres états de synthèse، كاينين d'autres choses اللي كيبينوا لنا la valeur réelle ديال العقار. يعني ملي كتقدر تجي دير ت présenter les états de synthèse en IFRS، كاينين des normes اللي la spécialité ديالهم هي la valeur، la vraie valeur ديالهم en temps réel، يعني في العام ديالنا et cetera. وهذا الشيء كيخلي لنا انه، لانه الا جينا نعطيو l'évaluation على حساب le marché et cetera، نقدو ن gonfler ال patrimoine ديال الشركه. يعني الشركة كانت كتبان لنا شاري عقار 100 مليون، اوكي، في 1990، دابا العقار ولا كيسوى 200 مليون. ديك الساعة ملي يسوى 200 مليون غنقول انا réévaluer patrimoine ديال الشركه، يقدر يطلع، يقدر تبان لك مزيانه وكلشي مزيان، وملي غنجيو ن calculer le ratio غادي تبان لك مزيانه. Alors في la réalité هذيك ما عندهاش واحد المعنى كبير انه le patrimoine طلع، لان تقدر تكون في la réalité راه عندها des difficultés، وهذا الشيء غادي يحرف لينا la valeur، la vraie valeur ديال le bilan ديالنا. وهذا الشيء كنديرو، فهمتي، faire face l'inflation، بزاف ديال les éléments. ولكن المهم اللي خاصكم تعرفوه هنا كتكون واحد la stabilité nominale، يعني le prix باش تخلينا اول مرة هو اللي كنخليه. كاينين d'autres choses اللي هما la provision des amortissements اللي كي تكون فيهم واحد le type de réévaluation، فهمتي، شرينا واحد l'immobilisation، الثمن ديالها كيقلع، داك la charge ديالها كن comptabiliser هم، d'accord. Donc هادو هما les éléments اللي كنشوفو في le coût historique. الحاجة الثالثة ولا الحاجة الرابعه، le principe الرابع هو spécialisation des exercices. هاد le slide كتشوفوا هنا janvier، décembre، régularisation، indépendance. علاش؟ ما عمركم سولتو راسكم علاش les états financiers، les RFA، كيت publier او في janvier، fin janvier، début février؟ اكثر ديال les états financiers كيت publier او في داك la période، كاين اللي كيوصل حتى لمارس. علاش؟ لان حنا دابا في l'exercice ديالنا، في العام ديالنا، كيبدا في le janvier، في le 1er janvier، وكيسالي في le 31 ديسمبر. هادي في la période normale، فهمتي، هي واحد la période indépendante. هنا اش كدير هنا انت en tant que comptable، en tant que financier؟ ما خاصك ت comptabiliser غير les produits، ارباح، داكشي اللي دخلتي ديال العام، و les charges اللي تقاموا عليك ديال العام au cours ديال داك l'exercice، فهمتي، باش ت calculer le résultat. Concrètement في ال clôture ديال ديسمبر، في الاخر ديال décembre، ال comptable خاصو يدير واحد les écritures de régularisation، كيدير واحد ال correction، فهمتي. بحالاش؟ كتلقى مثلا عنده ديك ال régularisation، مثلا عنده واحد les charges à payer، واحد ال facture مثلا ديال الضو ديال ديسمبر، هو يلاه وصلاتو في janvier، d'accord. هادشي كندوي مثلا ديسمبر 2024 ووصلاتو في جونفي 2025، يعني خاصو يحسبها على 2024، خاصو يدير واحد ال régularisation، واحد les produits، واحد الارباح دخلوه ولكن en avance، فهمتي، ال client خلصنا قبل الوقت، فهمتي، واحد الفلوس ديال الكرا، فهمتي، ديال شهر 1 وصلونا حنايا في ديسمبر. واش انا نديرهم في ديسمبر؟ لا، خصني ندير des écritures de régularisation، d'accord، اللي كنقاد بهم داكشي. علاش كتشوفوا انه les états financiers كيتعطلوا؟ لانه عاوتاني باش تعرفوا، les comptables راه عندهم واحد le métier qui زعما فيه تمامه بزاف، فهمتي، راه هما la base ديال les états financiers، d'accord. Donc حنا كنعرفوا انه les charges à payer، produits constatés، كيكونوا فيهم واحد ال régularisation. L'exercice comptable ديالنا كيبدا من جونفي وكيسالي في ديسمبر، غير انه الا الشركة دارت la création ديالها في وسط العام، ديك الساعة حتى العام الجاي عاد كتولي، فهمتي، ديال janvier. L'indépendance، انه ال résultat اللي كيكون affiché كيكون strictement ديال العام en cours. كاينين بزاف ديال les cas spéciaux، ما غندخلوش فيهم en détail، لانه حنا دابا on est dans une période اللي يلا كنشرحوا les bases، ما يمكنناش نبقاو ندخلوا في le détail ديال هادي الا كانت هادي ولا كانت هادي، d'accord. هذوك مازالين فيديوهات وحدين اخرين، ولكن اليوم فهموا غير les concepts généraux. Le cinquième principe هو principe de. Prudence كان anticiper، وغتشوفوا فيه l'anticipation ديال les pertes. هذا واحد ال principe اللي مهم بزاف للحالة الصحية المالية ديال الشركه. القاعدة الذهبية ديالو هي شناهي؟ كان comptabiliser ال produit حتى كيدخلني، يعني الفلوس دخلتني عاد كان comptabiliser ها، ولكن la charge كنديرها استباقيا. يعني انا كنقول واحد la charge جاياني من هنا واحد الشهرين غن comptabiliser ها، او واحد الدعوة قضائية طرفات عليا نقدر نخلص فيها زبالة فلوس وغن provisionner ها، غندير واحد la provision ديال انني نقدر كنقول واحد la charge elle est probable، فهمتي، نقدر نخلصها، خاصني نديرها في la compta. علاش؟ هذا واحد le garde-fou، le garde-fou. علاش؟ لانه مثلا انا الا ما درتش داك la provision ديال انني قلت راه غادي نخلص واحد les charges من هنا شهر جوج، شهر ثلاثة، ملي غادي يجي الاخر العام je dois par exemple distribuer les dividendes، الا كنت déjà داير هاد ال garde-fou غادي يهنيني، غادي empêcher ني انني نفرق les dividendes ديال les profits، ديال الارباح اللي ne sont pas sûrs، ما متاكدش منهم، وكي كيحمي الشركه، d'accord. Donc les actionnaires ولا créanciers ديال الشركة كيكونوا عارفين هاد ال plan، كيكونوا déjà كل شهر كيكون هو كيدير des provisions ديالو. كاين des provisions اللي الدولة ولا le CGNC كيخليك انك ديرهم كل شهر، كاين des provisions اللي على حساب les situations، يعني كما قلنا واحد الدعوة قضائية نقدر نخلص فيها بزاف ديال الفلوس غادي نديرها، ومن ديك الساعة نشوف le résultat net، واش نقدر ديك الساعة ندير distribution de dividendes ولا لا، واش ندير réserve، واش ندير، واش ندير، واش ندير، واش ندير. ولكن هنايا le principe général هو de prudence، هو le produit ديالي، مداخيل كن constater هم، كندخلهم في la comptabilité حتى كيكونوا sûrs، d'accord، ولكن les charges dès qu'ils sont probables، يعني ملي كنشوف انه la charge غادي تجيني ماشي 100% sûr ولكن تقدر غير واحد 50%، خصني نديرها في la comptabilité. كاين le sixième principe هو la clarté و la clarté et la transparence. هنايا هاد la clarté de la transparence، انه المعلومة المالية ديالنا خاصها تكون مفهومه، خاصها تكون حقيقيه، ما فيهاش واحد كما كنقولوا شوية ديال الخواض، d'accord. كيكون واحد les règles clés ديالها في هاد la clarté transparence، هو انه ما ت compenser ش، يعني ما ديرش l'actif moins passif et cetera، d'accord، ولا les charges les produits دير هادي ناقص هادي وتكون حطها. Les rubriques، انه chaque opération دوزتيها في la comptabilité عندك في l'économie، في le flux économique ديالك الشركه، خاصك تكون في واحد ال rubrique مقاده في le plan comptable، في le compte comptable ديالها الصحيح et cetera، d'accord. و les informations comptables ديال l'intelligibilité خاصهم يكونوا باينين مقريين، les écritures comptables باينين، فهمتي، ماشي ندوز واحد l'écriture اللي ما معروفاش ديالاش، فهمتي، لانه ملي غادي يجي واحد le banquier ولا واحد l'analyste financier ولا واحد investisseur، ملي غادي يجي يقرا داك l'état financier خاصو يفهمو، ماشي خاصو يبقى عاود يعيط لك تشرح ليه، لا، خاصو juste كما كنقراو حنا دابا les bilans، les CPC et cetera، كيبان لينا مزيان، d'accord. Donc هنا pour un tiers خاص يكون باين. Donc هذا c'est un principe simple. كاين le septième principe هو l'importance significative. هذا ال principe هو le lien entre القاعده، entre القانون ولا شنو خاص يطبق و le jugement professionnel اللي كنسميو بحال كتقول le jugement ديال داك le commissaire aux comptes et cetera. Donc ال CGNC اش كيقول لينا؟ كيقول لنا il est significatif tout élément dont l'omission ou l'erreur pourrait influencer la décision d'un utilisateur. اللي هي هذه sont significatifs tous les éléments dont l'omission pourrait influencer les décisions économiques prises par les utilisateurs. Par exemple واحد l'erreur صغيرة مثلا ديال واحد l'arrondi، فهمتي، عندي 10.54، انا ديك فاصلة 54 صافي درت ليها فاصلة 55، فهمتي، درت ليها واحد l'arrondissement vers 55، ولا فاصلة 99، 10.99 رديتها 11، فهمتي. هاد l'arrondi هذا ماشي significatif، يعني ماشي شي حاجة مهمة اللي غادي دير لنا واحد المشكل كبير، ولكن تقدر دير، فهمتي، واحد ال contentieux important، فهمتي. وهاد principe significatif اش كيقول لنا؟ OK، هاد les informations هادو اللي كيبانو لك نتايا ماشي significatives، ما قدوش يديروا مشكل، كي واخا هكاك خاصك دير لينا une explication ديالهم في l'éthique، داك l'éthique اللي دوينا عليه في الاول، ديال انه اي حاجة درتيها خاصك تشرح. OK، انا راه درت l'arrondissement en milliers، en millions، et cetera. داكشي كامل خاصك تشرحه. هاد le principe هو انه كيقول لك غتمشي au-delà ديال la conformité formelle، يعني انه من غير داك الشيء اللي طالب لينا le CGNC، ها شنو دير، ها شنو دير، داك les six principes اللي شفنا في الاول، كاينين des éléments خاصك تمشي ابعد منهم، وهذا هو le principe ديال l'importance significative. donc هنايا غادي نشوف واحد la synthèse، انه كاينين كما قلنا سبعة ديال les principes structurels d'évaluation، هما اللي شفناهم، ستة، سبعه، transparence financière. l'objectif ديالهم هو stabilité de référentiel، انه كاين واحد ال référentiel واحد، le résultat كيكون حقيقي، المعلومات المالية كتكون transparente، ما فيهاش de la fraude، même si كاينين plusieurs méthodes de fraude et cetera. mais كنشوفوا انه la DGI en termes de fiscalité، le CGNC، les IFRS، كيحاولوا يكوريجيو هادوك les loupes اللي كاينين. ولكن غير باش تعرفوا، en tant que financier ou en tant qu'une personne اللي خدامه في la finance، و tu trouves des loupes ou des trous اللي كاينين في la finance، في القانون، اللي ما استعملتيهمش، tu es une personne bête. زعما عندك واحد الثغرة قانونية اللي كتخليك انك تخلص moins d'impôts، tu dois l'utiliser. هذيك كتسمى une optimisation fiscale، d'accord؟ C'est pas de l'évasion fiscale، c'est de l'optimisation fiscale. La même chose في la comptabilité، mais كاينين واحد القوانين اللي ما خاصكش تمشي عليهم، و l'impact ديالهم هو انه كتكون عندك واحد ال comparabilité historique، يعني تقدر تقارن عام ما بين عام، تقدر دير une prévoyance de risque، تراقب les risques اللي غادي يجيوك من بعد. les partenaires اللي كتخدم معاهم كيكونوا تايقين فيك، يعني عارفين انه les informations اللي غادي تعطيهم صحاح، وهذا الشيء اللي كيخلي انه هاد les principes comptables مهم. ديك الساعة من بعد نديطايو في فيديو واحد اخر ان شاء الله le détail ديال les principes، زعما نشوفوا على ارض الواقع في la comptabilité et cetera. mais مازال كنوجد في واحد الفيديو ديال واحد simulation de cas، بحال الشركة اللي درنا في الاول ديال الفا، نشوفوا نديروا مثلا بيتا، شركة واحدة اخرى في un secteur مثلا واحد اخر، حتى هي نديرو لها l'analyse، غير هي ما نديروش مثلا la solvabilité، نديرو واحد le thème واحد اخر. donc الا كانت عندكم شي question حاولوا تحطوها لي في sur commentaire. ما تنساوش like، subscribe، share de vidéo الى عجبكم le contenu، شي personne comptable، entrepreneur، personne باغي تتعمق في la finance، un étudiant et cetera، ça sera vraiment intéressant pour lui هاد la vidéo ديال اليوم.